اليتيم. نعم. بحبك يا وطن، بحبك يا وطن ظليت هيمان، ويظل حبك أصل روح اشتياقي، وأحطك في مكان القلب شريان، لذلك أنا يسموني العراقي. حلو. 10 سنين عمري وعندي 3 اخوان، اكبرهم كنت هذه بلوتي، اغفانه وافز، ها صار الشروق، ها صار الصبح داجني قوتي، واطلع على الشوارع واسال الناس ارد القى شغل جاعه واخوتي. حلو. احل للمدرسه واصحابي طلاب، ويقلوا لي غياب اليوم ما جيت، وردان بخجل عذروني هاليوم شوكلهم دراسة اخواني بالبيت، ورغم كل الفقر والقهر والضيم ما مديت ايدي بيوم جديت. عافية. وابو البيت اللي اجاني يدور ايجار، اكرهت راس الشهر من عنده مليت، اعتب على الوطن قعدنا ايجار، ودون الناس ذبنا بنص جروحه، استشهد ابويا وعافنا ايتام، ولجل عين الوطن رخصها روحه، قاعد عالرصيف بصيف تموز يشويني واقل ارجوك حفيان، واذا مرني الشتاء يتعاكس الحال احل لتشو ويذيك واني بردان، واذا مرني الشتاء يتعاكس الحال احل لتشو ويذيك واني بردان. حلو حلو، صح لسانك. حلو جميل من واحد.